السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وفي احسن احوال. وكنشكر الجميع كاع المتتبعين ديالي اللي كيشاهدوا لي الفيديوهات ديالي واللي كيشجعوني اللي كيديروا اللايكات والتعاليق ديالكم زوينة. كنشكركم كاملين وكنشكر اللي انضموا للقناة ديالي جداد، شكرا لكم بزاف ومرحبا بكم. المهم بلا ما نطول عليكم، اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا معايا غادي نحضر معكم الكيكه بالشوكولاط، كتجي رائعة بالمذاق القهوة والشوكولاط، كتجي لذيذة بزاف، غير جربوها بطريقة سهلة والمقادير سهلة. خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين. بسم الله على بركة الله. هنا كما كتشوفوا عندي هنايا 3 البيضات، غادي نسبق نهرس البيض، غادي نهرس كل وحده بوحدها. دابا راه سخن الحال، بدا كيسخن الحال، كنخاف تكون شي وحده خاسرة، كنهرس كل وحده بوحدها، هذه الطريقة اضمن. من بعد ما خلطت البيض دابا غادي نضيف السكر. هاد الكيسان راهم معروفين، كيسان العنبه اللي كيهزوا 150 غرام. غادي نضيف هاد السكر ديال الفانيليا كيس واحد، نخلط السكر والبيض. هانتوما كما كتشوفوا راني خلطت كلشي. غادي نضيف الزيت، كاس قل ربع ديال الزيت، نفس الكاس اللي عبرت به السكر. كاس ديال الحليب، نفس الكاس اللي عبرنا به السكر والزيت. وكنضيفوا نص كاس ديال الماء سخون. غادي ندير ملعقة صغيرة ديال القهوة سريعة الذوبان، غادي ندير ليها شوية ديال الماء سخون. عندي هنايا 2 خمارات، كل وحده الوزن ديالها 8 غرام، وعندي هنايا كيس من الكاكاو المر. غادي نضيف هذاك الكاكاو مع الدقيق، وكنضيفو كذلك الخميره مع الدقيق، وكنغربلو كلشي. بالنسبة للدقيق انا ما كنعبرش الدقيق، على حسب الخليط. صافي كنخلطو كلشي. كنزيد الدقيق وكنخلط حتى كنتحصلوا على القوام يكون هو هذاك، ما جاري ما قصح. في الاخير كنضيف معلقه صغيرة ديال الخل. وكنجيب المول اللي مدهون بالزبده ومرشوش بالدقيق، كنكب فيه الخليط وكندخلها للفران اللي كيكون سخنته من قبل. النار كتكون مهيله وشعلت الفران غير من تحت صافي، وما كنحلوش عليها الفران نهائيا حتى كنشموا ريحه الكيك طالعه، عاد كنحلو نشوفو. الا ما تحمراتش من الفوق ديك الساعة غادي نشعلوا النار من الفوق تحمر حتى كنشوفوا واش طابت ولا لا. بقاو معايا حتى نخرجها من الفران. كما كتشوفوا الكيكه ديالي طابت، خرجتها من الفران. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقة ديال la sauce الشوكولاط اللي كنزينوا به الكيك. غادي نخليها جانبا. نص كاس ديال السكر، كيس ديال الكاكاو المر، نص كاس ديال الحليب بارد، نص كاس ديال الزيت، وكنطحن كلشي. الا بغيتو تجيكم قاصحة بزاف بقاو تزيدوا الزيت شوية بشوية، الا بغيتو تجيكم هي هذيك جارية خليو نص كاس ديال الزيت، نفس العبار ديال الحليب والسكر. صافي كنتقوها وكنكبوا عليها هذاك la sauce اللي صوبنا، كيجي رائع. صافي وكنوزعوه هكا على الكيك ديالنا، وكنزوقوها بالشوكولاط الابيض الخاص بالحلويات. وهذا هو الفيديو ديالنا ديال هذا اليوم. الى عجبكم ما تنساوش اللايك، واللي ما اشتركش القناة يشترك فضلا وليس امرا، اشتركوا بالجرس باش يطلعوا لكم الفيديوهات ديالي جداد. وكنشكركم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.